السلام عليكم حبيباتي، السلام عليكم. نتمنى كلكم بخير وعلى خير ان شاء الله. اليوم جبت لكم وصفه تاع المطلوع الفرينة في الكوشة، ذاك اللي يجي منفوخ. Voilà، كما شفتوا في la vidéo الاولى. هيا maintenant نمروا للمقادير، بسم الله. اليوم voilà المقادير، جبت هذاك ال bol تاعي اللي مداري نخدم به، وانتوما كل واحد واش يدير ال mesure تاعو. درت زوج تاع فرينه، وحده مغرف تاع خمارة تاع خبز، وحده سكر، ودرت هذيك اللي شفتوني مخلطتهم، الحبة الطيبه مع السانوج. Voilà، وهاني جبت ال bol الاول اللي عمرت به الفرينه، جبتو هاني درتو. ايا وهنايا درت المغرف bombé تاع قهوة تاع ملح. Voilà، وشوفوا ال bol راني تاع الماء كاع كملتو، راه دوك نروح نجيب الزاوج. والعجينه لازم تخلوها شوية شوية مرفوخه، ما تخلوهاش يابسة. Voilà، و même temps تبداو هكا تلموا في العجينة تاعكم، même temps تخبطوا فيه كيما هكا، تخبطوا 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 باش يجيكم فيه هذوك السلوكه من الداخل. شفتوا هذوك الخيطان اللي يجوا من الداخل، و même temps يجيكم في المنفوخ ويجيكم خفيف ويجيكم كاع. وهنايا في العجينة هذه، اللي يبغي يدير مغرف تاع خل يدير، انا ما درتش، واللي بغى يدير معليش يدير. هذا سمحوا لي، قرزيه شوية راها ضرني. Voilà، كما راكم تشوفوا راني غير نخبط، هذا كي راني كي لميت هذه في المرحلة الاولى، راني نخبط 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 فيها. خبطوا وانتم خبطوا قد ما طقتوا parce que النتيجة تعطيكم اروع. Voilà، هذا الماء اللي بقى لي هذاك نخليه، ذاك تشوفني اش ندير به. غطيت عليها وخليتها واحد 10 دقائق، واحد 10 دقائق هكاك، عاودت رجعت ليها. Voilà، هذاك الماء اللي بقى غطسوا فيه يديكم وخبطوا خبطوا كيما راكم تشوفوا هكا. وكي تشوفوا تحسوا بيدكم نشفت من الماء كيما دروك هكا، عاودوا غطسوها وخبطوا خبطوا خبطوا قد ما قدرتوا بتجيكم خفيفة وكما قال لك وشابه هايلة. دروك انا درت sur trois fois. المرة الاولى كيما لميتها، وهذه المرة الزوجة اللي شفتوني، شوفوا البنابل، وهذه المره الثالثه. وانتم لا قدرتوا ديروا plus pardon، تقدروا ديروا. شوفوا كيف راني خبطتها انا. وبعد كي نيا جبت un bol درت فيه الزيت. ال bol لازم يكون عنده الغلاقه، ديروا فيه فما دهنوه بالزيت وديروا العجينة تاعكم وديروا عليها فان شوية نتاع زيت من الفوق. ايوا وبلعوا عليها وخلوها، عطوا لها راحتها في الخمور. donc تشوفي فاديره. وجبت لكم واحد التدبيره البنات، ماشي تدبيره، باش نفكركم بها، تاع الجيل الجميل، كما قال الزمن الجميل، الزمن الجميل بكري، كما كانوا مواتنا كي بعد ما يعجنوا كيما هكا، هذاك الماء اللي يبقى شتو حنا نقيسوه يروح، هما لا يديروا به. donc تشوفوا يديروه هنا في القصعه ويغسلوا به القصعه هكا. وكانوا سبحان الله العظيم كانوا اقتصاديات اقتصاديات ما تصوروش كيفاه. قلت لي نديرها تشوف معاكم باش تفكروا شويه. انا كانت ما الله يرحمها بكري كانت ديرها. Voilà، وشوفوا حنايا دروك هذا القصعه لو كان ما نديروهاش تحت السباله ونخلو عليها تسيل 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 ونقوها ونحردوها، سبحان الله العظيم، الله يجيب الخير وخلاص. Mais هما non، الماء اللي يبقى يغسلوا به قصعتهم وينشفوها ويدسوها. Voilà، وهذا كنت تشوفوا هذاك الماء اللي بقى، هذا كنت تشوفوني كيف درت. هذه هي الطريقة اللي كنت نهضر لكم عليها تاع ماتنا نتاع الزمن الجميل تاع بكري. Voilà، شوفوا كي تنقات غير بديك الغرفيه، شوف même pas غرفيه، نص. Voilà، هنا بعد ما خمرت واسوا هبطوا لها الخمور وفانو même temps خبطوها كيما ندير انا. انا شوف شاني حندير، راح ندير زوج خبز. وحده الاولى هذيك اللي شفتوها في الفيديو الاول اللي انتفخت، هذيك هذه هي وسيتها، خبزتها رقيقه رقيقه، رققتها بحال ماشي مصه مصه، ماشي رققتها. هيا وانت وشتو كي طابت انتفخت. والزاوجه درتها شوية شوفوا البلابل، نفضوها كيما هكا كي تواسوا في الفرينة نفضوها، هيا باش ما يبقى لكمش هذيك الفرينة الزايدة وتنحرق لكم في الكوشة. هيا قلت لكم الزوجة هذه اللي كتشوفوا فيها، هذه من بعد نخبزها شوية مرفوده على الاولى، هي غير شوية برك ماشي بزاف. هنايا درتهم قرصتهم وخليتهم يرتاحوا واحد 5 دقائق، ومن بعد عاودت رجعت ليهم. هذه الاولى دوك تشوفوني وسيتها رقيقه. ايوا لازم ال four يكون شاعل. انا كي نكون نخبز كيما هكا قبل ما يخمروا نشعل ال four تاعي على اعلى درجه. وهذا الاخر ما تخلوش يخمر بزاف. شوفوا عندكم maximum 15 دقيقة حتى ل 20 دقيقه. Voilà، والاخرى ها شوفوا شوية رققتها، والاخرى قلت لكم درتها شوية مرفوده غير باش تجيني فيها شوية تاع البابا، parce que كاين هنا اللي يبغوا فيها الخبز كيكون فيه شوية الباب. Voilà، وبالمناسبة الاخت اللي راهي تتبعني من الاردن عندها قناة اسمها Jordan Kitchen، قالت لي شاي الفرينه. شوفي يا اختي الكريمه، الفرينة احنا عندنا كلمة فرنسيه، ça veut dire جاية من la farine. بالحق راكم عارفين حنايا الدرجة تاعنا الجزائرية la plupart تاعها فيها كلمات فرنسية مفرنسه كما نقولوا هنايا. من بعد ما خبرت، alors شو هو انتم عندكم تقولوا له الطحين الابيض. هي normalement ماشي عندكم، هي لغة عربيه، كلمة عربيه، هي الطحين الابيض اللي هي الفرينه. نقول لكم الفرينه، الطحين الابيض اللي نخدموا به الحلويات. هذه يا اختي، j'espère que المعلومة وصلت لك وفهمتيني. Voilà، هاي الخبزة الاولى، شوفوا اللي قلت لكم عليها، شوفوا كي انتفخت، طابت bien في هذوك الخيطان. ما نقول لكمش هذه الزوجة طابت فان منفوخه mais فيها شوية تاع الباب. ايا وهذا الخبز مليح les sandwichs، تاكلوا به المرقه، تاكلوا به كما نقولوا حنايا الجواز، تاكلوا به كلش، خفيف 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 وجا بنين هايل البنات. هذه نتمنى كنت تجربوه كما جربتوا تاع السميد ونجحتوا فيها، نتمنى تجربوا فان هذه وتشوفوا تنجحوا فيها، vraiment خفيف خفيف خفيف. هذه هي الفيديو تاع اليوم، كملت، نقول لكم سلام.